ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. الله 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 الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله. الله الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. يا بكرة وأصيلا. الله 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 الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله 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 الله. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الله الله. ما شاء الله. بارك الله. الله الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Çok iyi, çok iyi. Maşallah. Süper. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا
تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. Muhammed Yahya Yıldızhan, ben tekrar tilavetin için sana çok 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 teşekkür ediyorum. Seni yetiştiren değerli hocalarına hürmetlerimi buradan arz ederek sana tabii ki 100 puan veriyorum. 100 tam puan. Doktor Mehmet Ali Sarı hocam. Ve ben de 100 puan veriyorum. 100 tam puan. Halil hocam. Sana yıldızlarla dolu bir buket, içinde 100. 100 tam puan.